السلام عليكم حبيباتي. اليوم بغيت نشارك معكم هاد ال plat اللي درته اللي هو مقارون ب sauce blanche، يجي بنين بزاف. اول حاجة نستخدم انا هذا المقارون. هنايا كنت درت الماء والملح يغلى، وغادي ندير هذا المقارون يجي رائع في البنه. تبعوا الوصفة غادي vraiment يجيكم رائع. شوفوا كيما انا اختي كريمة ما تاكلش المقارون، بصح من نديرها هذا تاكله. خلي المقارون تاعي كما راكم تشوفوا يطيب، ومن بعد نكملوا الوصفة مع بعض. هنا كما راكم تشوفوا رانا نقطعوا في بصله وحده، نتوما على حساب ال quantité اللي غادي ديروها، والبصل اصلا يجي حلو، نتوما تقدروا تقطعوه كيما هكا ولا تزيدوا تقطعوه حتى les petits cubes، غادي يجيكم احسن واحسن. تاعي طاب كما راكم تشوفوا، ها voilà حبه طايبه، ها voilà طاب لغاية، راه طايب. فكنصفيه نخلي فيه كسكاس. كان المقارون تاعي راه واجد، ها voilà طاب لغاية، راه al dente. انا خليتها طاب al dente. علاش؟ دوك من بعد déjà نحطها في la sauce يقعد تتختخ مع la crème fraîche وكاع مع الحليب وكاع. donc شندير؟ نخليها كيما هكا ومن بعد نكمل له la sauce تاعه. البصل راه واجد، ها voilà قليته. انا قليت البصل وحده والدجاج وحده. قليت البصل ودركا غادي نقلي الدجاج. petits carrés كيما هكا، راه بارد راه جامد، سكتو يدي يجمدو. نقطعه des petits carrés ونقلي فيه شوية زيت ملح وحرور، تزيدوا له فاش épices كما تبغوا. نقطع des petits morceaux، عندنا وحده القطة دايما تجي عندنا. ما تكبروش les morceaux ما يقعد لكم خضر ولا هكذا. petits morceaux على غاز ناقص، ملح حرور. تقدروا ديروا les épices تاع الشاورما يجوا علامة تاني. ممكن ندير شوية les épices تاع الشاورما برك عليه. تقدروا نتوما ديروا سكنجبير، سكنجبير يمشي غاية مع الدجاج، تعرفوا على بالكم هادي. نروحو نقلوه مع بعض. راكم تشوفوا انايا راني نكمل فيه. هذا ال carcasse jamais تقيسوه، toujours ديروه في البورصة، ديروا به شوربة، ديروا به حريره، ديروا به les soupes، هذا jamais ينقاس. شوفوا يبقى فيه اللحم غاية، راكم تشوفوا ما تقيسوش، خلوه طيبوا به. غادي ندير له حرور وملح. انا غادي ندير ماجيكو، شوية ماجيكو في بلاصة الملح. هذا نحطو نخليه يتقلى ونخليه يتقلى. كما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش راه يتقلى لي. الله الله، هنايا مين يتقلى غاية الغاية. ضيفوا la crème fraîche تاعكم. بالنسبة للناس اللي ما عندهاش crème fraîche تقدر تعوضها بالحليب والفرينه والفرomاج، اكيد ضروري. انا نفضل ال crème fraîche ونزيد عليها الماء تاني. تبغوا تاني ديروا غير ال crème fraîche تقدروا ديروا تاني غير la crème fraîche على حساب la quantité. انا puisque كنت دايرة بزاف المقارون زدت عليها شوية ماء. à part ça تقدروا ديروا غير la crème fraîche وحدها عادي. شوفي ماما، يا درا يا درا يا درا، لأقل التكاليف زعما. نحطها c'est bon. شحال الساعة؟ انا هنا بديت نسربي فيه في الطبسي تاعي، وصراحة يجي بنين بنين بنين. انا ننصحكم بحاجة واحدة برك تقدروا تزيدوها لل plat تاعكم هذا، انكم تزيدوا عليه les champignons. انا ما كانش عندي champignons في الدار donc ما زدتلاش، ولكن نتوما زيدوا champignons راح يجي بنه ولا اروع، والله العلي العظيم صدقوني. انا هذا المقارون مشهور عندي ويجي بزاف بنين. هكا نقدر نقول اني وصلت لاخر الفيديو. قلت لكم يجي بنين بزاف. راكم تشوفوا ديك الحبة تاع المقارون طاحت لي، عاودت رفدتها عادي. ما تنساوش تصلوا على النبي، تخلوا لي اشتراك، والى الفيديو القادم ان شاء الله.